شقينا باطل ها شغل كنا l'ambiance et tout، finalement ماشي grand chose، شايف، هذا ما كان. شوف يا اخو، انا جيت من l'Europe، جبت les cadeaux، كملتهم في موحوس. شوف لهنايا، انا لحقت لهنايا، معليش نصور معاهم، بصح ما عطاوناش دراهم يا اخو من l'Europe يا اخو. شفت، اتمنى له عام سعيد، وان شاء الله يروح عندنا التقشف هذا، والناس ربي يهديها. السلام عليكم، سنة طيبة إن شاء الله، عام جديد يفوت مليح خير من اللي فات، وإن شاء الله الجزائر تكون مليحة إن شاء الله. عام سعيد، كل عام وأنتم بخير. جينا ندورو في la Grande Poste 12، ياك عبالك كاين réveillon، كاين هذيك تاع bonne année، ها نفوتو هنا قاعدين في الدار يا خو، خاطش حنا خاطينا bonne année، شغل اليوم جينا اليوم برك، ايه جينا نشوفو هذوما les Algériens كيش يجوزو ال réveillon، ماشي تاعنا يا خو، تاع اليهود، ماشي تاع الاسلام. الاسلام ما نحتفلوش ب bonne année، نحتفلو بالهجري.